انا بدوري هذه الهدية اللي افتخر بها اكراما لزوجتي اللي رافقتني بالحلقات السابقه، اهديها لزوجتي ام امين. شكرا. فنان فلاني حفر اسمه على خارطة الإبداع. متى ستنشر الصحف هكذا عنوان؟ يعني أحمد اعتقد بعد وقت انه ينكتب هيك شيء. يعني انا هسه قاعد ودا اجاوبك، بنفس الوقت اكو رهبة من وجود الاساتذة الكبار اللي موجودين هنا اللي احنا تربينا على فنهم. فاعتقد مرور الوقت اذا واحد اجتهد وقدر يحقق جزء كبير من اللي كان يطمح له ومن اهدافه، وقتها ممكن، ليش لا؟ نستمر؟ نستمر ان شاء الله. نستمر. المايك نعطيه للشباب، نعطيه لبطل العمل. سيف. بعد. لو منحت الفرصة لتكريم ثلاث أشخاص من فريق عملك بألقاب، من هم وما هي الألقاب؟ عندك ثلاث رجال وعندك ثلاث. رح تزعل مني ولا لا؟ ثلاث أسماء. اكيد استاذ سامي قفطان اللي هو هرم الفن العراقي انا بالنسبة لي اعتبر. أستاذ الفنان الكبير سامي قفطان. ست اميره جواد. واكيد بغياب الاستاذ طه علوان. الاستاذ طه علوان. شكرا لك. شكرا لك للمشاركة. شكرا. هل رأيت اختلاف في موازين الجمال بعد إعادتها بطريقة جديدة من قبل الفنانة رحمة رياض؟ كوني أنانية فأكيد أعتبرها هسه حاليا أحلى، لكن كأغنية للفنان رياض أحمد فهي لا يعلى عليها. وأني كنت صغيرة بالعمر وأسمعها الأغنية. هم جاوبنا على السؤال هذا. من شفتها تحدثت بهالطريقة بتوزيع جديد من الموزع محب الراوي أكيد حبيتها، ولأني أنانية لأنه بعملنا. فرأيي الأستاذ. هو صحيح، يعني هاي مو ظاهرة جديدة، يعني اكو اغاني سعد الحلي غنى اغنية ليلة ويوم وغنتها غزلان ايضا، ضافت شيء جديد قد لا يملكه سعد الحلي الله يرحمه. هذا الشيء اللي ضافته رحمه ما كان موجود عند رياض، هذا ما معناه انه مثلبه على اداء رياض، لا ابدا، لكن حسينا انت مثل بالبيت قاعد، هو الطعام نفس الطعام، طريقه التفكير. باب ينفتح باب ما ينفتح. وزعنا مرايات حتى بالمراية نشوفها. راح تعرف. باب ما ينفتح الثاني. نفتح باب؟ نفتح كل البيبان. نفتح الباب الحديد. العقود التي أمضيتها في التمثيل. أمضيتها. أضافت لك الكثير من الخبرة والرياضة. خان الذهب هل أضافت شيء اسم سامي قفطان؟ مو أنت من تقول أضاف هذا الكم الكبير، يعني أنا من أتذكر أقول هاجس أضاف لي شيء، نادي أضاف لي شيء، عالم الست وهيبة أضاف، بس أحذر من الاكتفاء، مو أقول خلص بعد أنا أضاف لي شيء، لازم أحافظ على هاي الإضافة وأطورها، ما أعتز بها وخلص. مثل الحياة، حياة من تنجح في أي مضمار لا تكتفي بهذا النجاح، ابحث عن نجاح آخر، لا تتوقف إلا عندما يتوقف.